ابتسام تسكت كعطوها ليا جو بونس طلعتها بواحد الصوره حسن كي عليها بزاف وكي بزاف ديال المستحضرات التجميل في وجهها حتى كتبان كيفاش غادي نقول لك انا بعدا شخصيا كتجيني تقيل على العين ملي كنشوفها انا اكيد ما نحطش ليها هذاك السموكي اللي كيديروا ليها بزاف هو كيجي زوين ولكن كي ثقيل بزاف نحاول نلعب لي على الالوان الترابيه الجولد البرونز شويه ديال الرموش نستعن بهم حتى في لي غوجاليف ما نحطش ليها لي غوجاليف اللي فونسي نخليها في لي طون طبيعيه وفي نفس الوقت زوينه سعيده شرف يمكن لحقاش من حاضره من اصول صحراويه في التقاليد والعادات ديالهم تما غير علينا حنايا يمكن هما كيستعملوا بالكحل والوشام وداك السواك وبزاف ديال الامور اللي حنا ما كنا كنستعملوها يمكن هذا ستيلهم بالعكس كيجي زوين انا كتعجبني هي كمراه وكوجه مغربي يتحطلو له كتبان زوينه الدنيا بطمه من الفنانات المغربيات المتالقات وتبارك الله عليها وديما متبع الموضه كساسوا في الباس ولا في الشعر ولا في الميكاب وان شاء الله كيجمعنا واحد التعاون قريب انا وياها وجيسبيغ يكون في المغرب مكياجها اون جينيرال زوين انا اكثر حاجه كديرونجيني في مكياجها هي الالوان اللي كتختار ديال لي روج على ليفغ شي مرات كديرهم غامقين بزاف كيغمقوها باغ كونطخ مكياج العينين والسموكي والاي شادو كيفاش كديرو داكشي تبارك الله زوين